الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نقدم نفسي الأستاذ حسن بالبشير بجامعة هواري بومدين، أستاذ في الرياضيات في كلية الرياضيات، وكذلك مدير مركز البحث في الإعلام العلمي والتقني. محاضرة اليوم العنوان تاعها هو بعض العناصر على العلم القياس سيونتوميتريكس والإنتاج العلمي الجزائري، أو éléments de scientométrie et production scientifique algérienne. نبداو بتصنيف الفروع العلمية وتصنيف المجلات، أي classification des branches scientifiques et catégorisation des revues. تصنيف الفروع العلمية هي 4 أصناف: الموضوعات الكبرى لي غراند تيماتيك، المجالات الكبرى لي غراند دومين، المجالات لي دومين، والمجالات الصغرى لي ميكرو دومين. والمجالات الصغرى العدد تاعهم هي 262 اللي هي المصنفة في قاعدة ويب اوف ساينس اللي نتكلموا عليها فيما بعد. وزدنا 3 مجالات صغرى اللي هما العلوم الإسلامية، اللغة العربية واللغة الأمازيغية. والتصنيف هذايا تاع الأقسام اللي قدمتها دركا مع واش راهو جاي قد اعتبر من عدة organes scientifiques internationaux، منها Australasian New Zealand Standard Research Classification، European Research Council، Centre National des Recherches Scientifiques français، National Science Foundation في أمريكا، وأوبسرفاتوار دي سيونس تكنيك الكندي، خاطر يوجد واحد في فرنسا كذلك. تصنيف الفروع العلمية هي نبدأ بموضوعان رئيسيان اللي هما العلوم والتكنولوجيا سيونس تكنيك، مع علوم الاجتماع والإنسانية والفنون لي سيونس سوسيال هيومان اي ار. ثم 9 مجالات رئيسية اللي هما علوم الطبيعة والحياة لي سيونس دو لا ناتور اي دو لا في، علوم الأرض والكون لي سيونس دو لا تير اي دو لونيفير، علوم الفيزياء لي سيونس فيزيك، الكيمياء لا شيمي، العلوم الرياضية وتفاعلاتها لي سيونس ماتيماتيك اي لور انتراكسيون، العلوم الهندسة لي سيونس بور لانجينيور، علوم الاجتماعية لي سيونس سوسيال، علوم الإنسانية والفنون لي سيونس هيومان اي ار، وكذلك متعدد التخصصات لا ملتي ديسيبليناريتي. أما فيما يخص المجالات والمجالات الصغرى ما نذكرهمش خاطر كاين 19 في الأولى و262 زائد 3 في الثانية. صح. تصنيف المجالات العلمية فيما يخص تصنيف المجالات العلمية في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، عندنا كاتيجوري A اللي هي ويب اوف ساينس، ومن بعد كاتيجوري B اللي هما كل مجالات ولا قاعدات تاع المجلات اللي هي عندها مجلس علمي مثل سكوبوس، اول داتا بيزز، لا او ار اس، ليري، لا كاتيغوريزاسيون actualisée des revues en économie de gestion، le Degree Base، ABCD list الأسترالية، Journal Quality list، liste des revues scientifiques financières et Times. هي يعني عموما toute base scientifique اللي عندها 5 سنوات على الأقل وماشي كي ني با بايونت. اي لا كاتيجوري سي هي اللجنة هي المجلات اللي اختارتها اللجنة العلمية الوطنية للتأهيل على المجلات العلمية، وهي مجلات جزائرية. الآن جزء لتقارير الإنتاج في العالم في مصادر معلوماتها لي رابور دو برودكسيون دون لو موند دي لور سورس دانفورماسيون. نجوزوا اولا هذا السلايد اللي هو يتكلم على scientific publications per million population in the Arab world in 2002 and 2009. مثلا كي نشوفوا السطر الاول نشوفوا بلي الكويت في 2002 كان عندها 191.9 مقال لكل مليون نسمة، بالنسبة في 2008 كان عندها 222 مقال فاصل 5 في لكل مليون نسمة. وكل نزيدوا نشوفوا كاع البلدان الاخرين في هذه التحقيقات، وكي نشوفوا واش هو المصدر اللي خداو منه المعلومات يبان باللي هو الويب اوف ساينس. وشكون اللي طلب هذا العمل؟ هي اليونسكو اللي خدمت لها الخدمه، هي لوبسيرفاتوار كنديان دي سيونس تكنيك تاع كندا. لو كان نشوفوا يعني الافاق 2030 اللي هو لو رابور تاع اليونسكو، هو الرابور سيونتيفيك، كي نحبوا نشوفوا من جبدوا المعلومات تاعهم باش داروا هذا لا بيرسبكتيف ولا هذا الافاق، نشوفوا باللي المعلومات تاعهم خداوها من ويب اوف ساينس.
كذلك لو كان نشوفوا نفس الهيئه اللي هي اليونسكو كي حوست تشوف على لي بوبليكاسيون في لي سيونس هيومان اي سوسيال، يعني في العلوم الاجتماعيه والانسانيه، نشوفوا باللي من تاخذ المعلومات تاعها هي سكوبوس وويب اوف ساينس. لهذا مهم تشوفوا التصانيف تاعكم وتشوفوا الانتاج تاعكم في هذه القواعد اللي هما القاعدتان الاساسيتان اللي هي سكوبوس وويب اوف ساينس. الآن ندوزو إلى بعض المعلومات عن شبكة العلوم الويب اوف ساينس وشبكة سكوبوس، éléments d'information sur le Web of Science WOS et Scopus. Alors le Web of Science شكون اللي يعمل بالمنتوجات تاع الويب اوف ساينس برك؟ عندنا اليونسكو لو رابور سيانتيفيك، عندنا كذلك لا ان اس اف الامريكي، عندنا اليوكي اوفيس اوف ساينس اند تكنولوجي اند هاير اديوكيشن فاونديشن فاندينغ كونسيل في اليونايتد كينغدوم، l'European Union لا ديريكسيون دو ريشيرش، الكندا عندنا 4 هيئات 3 هيئات معذره، عندكم في فرنسا وزاره التعليم و لو اس تي مع تاني لو سي ان ار اس، عندكم ماكس بلانت في المانيا، عندكم في افريقيا الجنوبيه ذا هيومن ساينس ريسيرش كونسل، في الاكاديمي دي سيونس اكاديميه العلوم اللي الصين عندك كذلك تستعملها، وليميست في المغرب، والكنود دي اس تي في لا تونيزي. فيما يخص الرانكينج بازد اون ووس ولا الرانكينج بازد اون سكوبوس، يعني ترتيب الجامعات اللي هي بازد على لو ويب اوف ساينس، عندنا الكلاسمون شانغاي، لو تي اتش او اس تايمز هاير ايديوكيشن سبلمنت، مع الترتيب لندن. فيما يخص الترتيبات تاع اللي تستعمل نتائج سكوبوس، عندنا لو سيماغو، عندنا لو تي اتش او، وعندنا لو كلاسمون كيو اس. دوكا لو كان نشوفوا واش كاين في الويب اوف ساينس، مثلا هي قاعده اللي فيها اكثر في العلوم والتقنيات اكثر من 2200 مجله، فيما يخص العلوم الاجتماعيه اكثر من 300 مجله 3400 مجله، وفيما يخص العلوم الانسانيه والفنون اكثر من 1800 مجله، وكل هذا في 42 لغه اجنبيه منها اللغه العربيه. وكذلك الويب اوف ساينس هو اللي اسس الامباكت فاكتور. نعرضكم باش تشوفوا كيفاش نحسبوا الامباكت فاكتور الى مقال تلقاوه في لا ويب تي في تاع السيريس تاع الاستاذ حارق. والويب اوف ساينس فيه اسونسيالمون 5 باز اللي هي ساينس سيتيشن اندكس اكسباندد اللي هما للعلوم التكنولوجيه، سوشيال ساينس سيتيشن اندكس للعلوم الاجتماعيه، و ار اند هيومانيتيز سيتيشن اندكس العلوم الانسانيه. ومن بعد عندكم دو باز، يعني زوج قواعد في لي بروسيدينغ. لي بروسيدينغ هي المنتوجات العلميه اللي نجيبوها في لي كولوك والمؤتمرات. عندكم emerging source citation index، هادو emerging source citation index هي مجلات اللي دخلت جديده في الويب اوف ساينس واللي رايحه تدخل في لي باز الاولين. عندهم كما نقولوا احنا اون بيريود ديسي. وكذلك عندكم الكتب في كلا المجالات الكبرى اللي هي تاع ساينس اند تكنولوجي ولا سوشيال ساينس اند هيومانيتيز. فيما يخص سكوبوس هي تحتوي على اكثر مجلات من الويب اوف ساينس. مثلا هي عندها 39743 مجلة مقابل 29000 مجلة في الويب اوف ساينس. عندها 247000 كتاب مقابل 110000 كتاب في الويب اوف ساينس. وفي الكونفرنس بيبرز عندها 10 ملايين منتوج مقابل 8 ملايين منتوج. وقاعدة عندها هي التقسيم إلى 4 قواعد. القاعدة ساينس اند تكنولوجي اللي تسمى فيزيكال ساينسز اللي فيها 8529 مجلة. سوشيال ساينس في المفهوم العام، يعني سوشيال مع هيومانيتيز يعني العلوم الإنسانية وعلوم الاجتماعية 10574 مجلة. هيلث ساينس يعني علوم الصحة
7136 مجله. ولايف ساينس هي علوم لي سيونس دو لا ناتور دو لا في اللي هي 4915 مجله. فيما يخص المنتوجات المشتركه نرى أن سكوبيوس فيها 39,000. ويب اوف ساينس لأنها تنتمي إلى كلاريفيت، هي المؤسسة اللي تنتمي لها الويب اوف ساينس، فيها 29,000 مجلة، والمشترك بيناتهم تقريبا 20,000 مجلة. هي اللي ننصحوا به أن طلبة الدكتوراه ولا الباحثين ينشروا في هذا الجذع المشترك لكلتا القاعدتان. وأما في التدقيق فنرى أن مغلب الويب اوف ساينس اللي في ساينس اند تكنولوجي راهو في سكوبيوس، إلا 79 اللي ما راهيش لداخل، يعني 9221 راه لداخل. سوسيال ساينس تاع ويب اوف ساينس تقريبا كلها راهي لداخل، 3431 إلا 20 اللي ما راهيش لداخل، اللي ما راهيش في سكوبيوس. وفي سيونس اند ار اند هيومانيتيز، يعني العلوم الإنسانية والفنون تقريبا كلها 1809 إلا 25 اللي ما راهمش لداخل. وين يكون الفرق هو في الإيمرجينغ، يعني عندنا 4728 على 7440 من الإيمرجينغ اللي راهم في سكوبيوس. ننصحوا باللي كي واحد طالب يختار مجلة باش ينشر فيها يخير في اللي راهم في نفس الوقت في سكوبيوس وفي ويب اوف ساينس. مي هي مليحة كي تنشروا فيهم في زوج. صح. الان نرجع الى الانتاج الوطني في ويب اوف ساينس وسكوبيوس. لا برودكسيون ناسيونال دون الويب اوف ساينس سي سكوبيوس. صح. نشوفوا باللي المنتوج بالاخضر هو ويب اوف ساينس، والمنتوج بالازرق هو سكوبيوس. ل10 السنوات الاخيره بدينا من 2011 حتى ل 2020، زدنا 2021 الا باش واحد يعرف خاطر مازال ما خلصتش. ونشوفوا باللي عندهم نفس الاتجاه في لا برودكسيون في الانتاج، هي عامه متزايده. وتاع 2020 مازال ما خرجوش كاع المنتوجات، وزيد كاين الكوفيد، اذا نجمو نخلوها شويه نفهموا علاش ما كاينش تصاعد مرئي جيد. اذا نشوفوا باللي في هذه الحاله باللي ننتج كي نشوفوا المنتوج في الويب اوف ساينس ولا في سكوبيوس عندهم نفس الاتجاه، اذا بواحد منهم نجموا نستنتجوا. مثلا في الويب اوف ساينس كي نشوفوا من 62 عندنا 71565 منتوج، منهم 53787 في العشر السنوات الاخيره. وفي سكوبيوس عندنا 88,862 منتوج، منها 66,183 في العشر السنوات الأخيرة. كي نشوفوا النسبة بين سكوبيوس وويب اوف ساينس نلقاو بلي 74 عذرا بالمئة راهي في الويب اوف ساينس. وكي نشوفوا في العشر الأواخر السنوات الأخيرة عندنا 81 من منتوج راهو في الويب اوف ساينس، يعني كاين تحسن ملحوظ في الادماج بين القاعدتين. ونشوفوا كذلك باللي هذا البورسونتاج هذايا يرجع عندنا في 2015 2016 2017 و2018 المنتوج تقريبا 90% وما حتى اكثر باللي في الويب اوف ساينس بالنسبه للسكوبيوس، وحتى في 2019 و2020 فايق 80%، وهذا شيء جيد انه المنتوجات تاعنا توافق بين القاعدتين. اما الان نتكلم على لو تيب دارتيكل، يعني الدوكيومنت تايبس. عندنا اغلب المنتوجات نشوفوها باللي هي ارتيكل بيبرز، وثلث منها تاع الارتيكل بيبرز هي في البروسيدينغ في المؤتمرات ولا اللقاءات العلميه، وهذا شيء جيد. ونشوفوا باللي الووس ولا السكوبيوس تقريبا نفسها. ولو كان نقسموها كما راهي في الكامونبير هذايا نشوفوا باللي 3/4 من المنتوج هي articles والربع تقريبا هو proceeding papers. صح. دوكا نشوفوا في اي مجالات حنا ننتجوا اكثر.
المجالات اللي ننتجوا اكثر تاع كي نشوفوا التقسيم تاع المجالات تاع ويب اوف ساينس هي في الانجينيرينغ عندنا 8555 منتوج، ومن بعد ماتيريال ساينس، ومن بعد انرجي فيولز، ومن بعد فيزيك ابلايد، ومن بعد كمبيوتر ساينس. كمبيوتر ساينس عندك تقسيمين وهي رايحه حتى نشوفوا حتى في الماتيماتيكس نشوفوا باللي كاين تقسيمين، ماتيماتيكس جلوبال اند ماتيماتيكس ابلايد. واذا شفنا بالنسبه لسكوبيوس نلقاو باللي رانا في نفس الترتيب، الانجينيورين هو اللي يغلب الاكثر، ثم كمبيوتر ساينس مع فيزيك اند استرونومي خاطر هنا جمعوهم تاع كمبيوتر بالنسبه لقاعده ويب اوف ساينس، ماتيريال ساينس، ماتيماتيكس، وهي ونشوفوا ما يلي. دوكا لو كان نشوفوا ما هي الجامعات اللي تنتج اكثر، يظهر ان لو كان نشوفوا ويب اوف ساينس ولا سكوبيوس هو تقريبا نفس الترتيب. جامعة باب الزوار هي أكبر جامعة في العلوم والتكنولوجيا، إذا هي اللي تخرج الأولى. نشوفوا حتى عدد المنتوجات يبان على اليسار، واللي بعد الغواط اللي عندهم تحت من 1000 منتوج هانا نشوفوهم هنا كمستغانم، ورقلاجي، جل، شلف إلى ما يلي. واللي يلزم نشوفوه كذلك أن اللي راهم بالأخضر كجامعة بومرداس وباتنا ومعسكر وشلف عندهم منتوج تاعهم يفوق 85% في نسبة ويب اوف ساينس بالنسبة لسكوبيوس، وهذا شيء جيد. واللي راهم بالأحمر كباب الزوار وسطيف وسيدي بالعباس وبجاية وبليدة وتيزي وزو وليكول ناسيونال بوليتكنيك معهم البواقي وتيارت ومدية عندهم أكثر من 80%. وهذا اللي نحنا نطلبوا منه أن اللي ينشروا المنتوجات تاعهم يحاولوا ينشروا في ويب اوف ساينس وفي سكوبيوس نفس الوقت باش يكبروا هذه النسبة هذه. الآن واش هاو يخرج لنا هنا على اليسار ونقراو قدام باب الزوار جامعة هواري بومدين 303، عندنا با 124، قسطنطين 121. ما معنى هذا الشيء؟ هذا مهم جدا. غالبا طلبة الدكتوراه والباحثين ما ينتبهوش على الطريقة اللي يكتبوا بها الافيليشن، يعني العنوان تاع الجامعة اللي تاعهم. مثلا في جامعة هواري بومدين لقينا اكثر من 303 عنوان مختلف باش نجمعوا عدد المنشورات. إذا الطالب في الدكتوراه ولا الباحث يلزم ينتبه لهذا الشيء باش يستعمل العنوان الموافق عليه باش ما تكثرش عدد الطرق لكتابة عنوان الجامعة ولا المدرسة اللي يستعملوا باش ينشر المقال تاعو. الآن لو كان نشوفوا مع من الجزائريين ينشروا عامة، تخرج فرنسا ب 14,000 منشور كوافيليشن، يعني لي كوتور اللي مع لي زوتور الجيريان، ويبانوا البلدان الاخرين. مي لو كان نحيو فرنسا نحيها بجهه تبان باللي البلدان الاخرى هي نفسها باش يبان الترتيب بطريقه افضل ونعرفوا مع من نراهم ينشروا الجزائريين عامه في العالم. فيما يخص الإنتاج الوطني في العلوم الاجتماعية والعلوم الإنسانية والفنية، la production nationale en sciences sociales et sciences humaines et arts، عدد الوثائق المنشورة حسب التخصص في العلوم الاجتماعية والعلوم الإنسانية والفنون عندنا 1561 وثيقة. والمجالات اللي عندنا هنايا مثلا عندنا education educational research، ومن بعد تجي business economics، ومن بعد public environmental occupational health، social science other topics، psychology etc. عندنا عدد المنتوجات، تشوفوا بلي عدد المنتوجات ضعيف، واللي ما بانوش يعني تحت 10 رانا خرجناهم هنا على اليمين باش تشوفوا المجالات اللي نخدموا فيها في سيونس سوسيال هيومان واللي ننتجوا فيها. وعامة عدد المنشورات اللي هو 1561، وانا كي نقول منشورات فيه مجلات وفيه البروسيدينغز، وكذلك فيه العلوم إبريد، يعني لي ريفيو إبريد دي فوا نلقاو مجلة فيها في نفس الوقت علوم إنسانية ومثلا تكنولوجيا. هنا راهم محسوبين، يعني حتى ولا في هذه المجلة نشرت في التكنولوجيا تحسب كذلك في العلوم الإنسانية. هنا نشوفوا باللي المنتوج تاعنا ضعيف.
كذلك لو كان نشوفوا الانتاج الوطني في العلوم الطبيه لا برودكسيون ناسيونال اون سيونس ميديكال، كذلك عندنا نفس عدد المجالات اللي لقيناها مقسمه في الويب اوف ساينس. عندكم فارماكولوجي فارماسي هي اكبر منتوج، ومن بعد لونكولوجي، اندوكرينولوجي ميتابوليزم، ايمينولوجي، فيتينري ساينسز والى اخره. يعني نلقاو كاع وين كاين المنتوج، واللي عندنا فيه اقل من 100 منتوج راهو محطوط هنا على اليمين. نجمو نشوفوا كاع المجالات اللي في العلوم الطبيه اللي نشروا فيها. صح. الان ما هو موقعنا دوليا؟ كالي نوتر بوزيسيون الانترناسيونال؟ كون نحبوا نعرفوا واش هو الموقع تاع الجزائريين في الدول الاخرى. مثلا لو كان نشوفوا scientific production of our neighborhoods in social science, humanities and arts، نشوفوا باللي الجزائر عندها 521 جورنال بيبرز اوفر، يعني هذا المنتوج تاع فيفريي، خاطر زادوا شويه على حسب واش وريت لكم من قبل. sur 1068 documents زائد 489 conférence papers. لو كان نشوفوا مع الجيران تاعنا، يعني الشقيق التونسي، عندنا اكثر من 4 مرات منتوج. لو كان نشوفوا في للمغرب عندنا اكثر من 2 منتوج. يعني عندنا هنا وقفه لازم نشوفوا. احنا على بالنا باللي عندنا منتوج جيد هائل، بصح علاش ما راهش يبان في الانترناسيونال؟ يلزم نبينوا المنتوج تاعنا هذا، خاطر عندنا عده مجلات في الجزائر اللي فيها عده منشورات، بصح ما راناش نبانوا، يلزم نولوا نبانوا. صح. نفس الشيء يعني في السيونس تكنولوجي، يعني مالغري شفنا عده منتوجات. شفنا مثلا في النص الفوقاني باب الزوار، يعني جامعه هواري بومدين هي الاولى مع الاخرين، بصح لو كان نرتبوها مع تونس رانا سيزيام. راهي فايتتها تونس المنار، موناستير، فاكولتي دي سيونس دو تونس، وما خرجوش كاع الجامعات خاطر الكتيبه سينون تولي صغيره بزاف. مي رانا كي نشوفوا في الترتيب رانا سيزيام في تونس. الو كان نحاولوا نشوفوا لي برودكسيون ماشي بالجامعات مي عامه من 2011 حتى ل 2020، نشوفوا باللي حنايا راهي تونس خير منا بالبزاف، خاصه ان احنا العشريه الهائله، يعني كان عندنا لي مويان وكلش، وهما العشريه تاعهم كانت شويه ماشي مليحه. وماشي غير مع تونس، لو كان نشوفوا مع مصر شوفوا الحاله تاع لا برودكسيون تاعنا. لو كان نشوفوا مع ايران اللي هو بلد مسلم كذلك، هاي ليك لا برودكسيون تاعنا. كي نقول مصر، افريقيا الجنوبيه كيما مصر تقريبا، وايران نفس الشيء تقريبا مع تركيا. وكذلك كون نشوفوا مع فرنسا صح رانا بعد، ومع المانيا كذلك هنا بدينا ما نبانوش. ولو كان نديروا امريكا رانا خلاص. اذا يلزم نكبروا المنتوج تاعنا عالميا. ونشكركم على هذه المتابعه فيما يخص الجزء الاول اللي هو المنتوج العلمي مع توثيقات المجالات. الان نعطيكم نظام التوثيق الرقمي الوطني اللي هو الاس ان دي ال، لو سيستيم ناسيونال دو دوكيومونطاسيون اون ليني، اللي هي بوابه في بوابه مركز البحث في الاعلام العلمي والتقني اللي هو لو سيريست، اللي تمد لكاع الطلبه تاع الدكتوراه وكاع الباحثين، اما كانوا في الجامعات ولا في مراكز البحث، وكاع طلبه السنه 5 اللي هما اما مهندس او ماستر، ينجموا يدخلوا لهذه البوابه وينجموا يرفدوا ولا يتيليشارجيو كاع لي زارتيكل اللي يحتاجوهم. كاين منتوج كبير. واللي باز اللي عندنا، يعني القواعد اللي عندنا سيونس ديريكت، عندنا سبرينجر، عندنا ديجيتال لايبراري تاع اسيام، عندنا كلينيكال كي الميديسين، اي 3 زو اللي نجمو اي ترايبل اي بور الكترونيكس و انفورماتيك ومجالات اخرى مع تريتمون سينيال. عندنا 4 باز اللي فيهم العربيه اللي هي معرفه، ارسيف واسك زاد. كذلك داخل ابسكو عندنا كذلك لي باز بالعربيه. عندنا ثاني كيرن بور لي سيونس هيوماني سوسيال، جيستور، سكوبوس. عندنا لا باز تاع لو بي يو. عندنا مات ساينات مع زنطر البلاط للرياضيات. عندنا جيستور
عندنا تايلور اند فرانسيس، عندنا تكنيك دو لانجينيور، وعندنا وايلي. ودركا نشوفوا كيفاش نديروا اون بوتيت بريزونطاسيون كيفاش تدخلوا في لي باز. الان نورو لكم كيفاش نستعملوا لا باز تاع الاس ان دي ال. اولا ندخلوا sndl.serist.dz، سينو كتبوا برك في جوجل sndl سيريست تخرج لكم هي الصفحه الاولى. ومن بعد ندخلوا الكونيكسيون، ندير دونك اسمي، ومن بعد ندير المود باس وندخل لا باز. كي ندخل لا باز ها واش يخرج لي. اذا نسيو نصغروا شويه باش تبان، ولا ما كان نخلوها هكذا. مثلا نجم ندخل لا باز تاع سبرينغر. عندكم ديروا دي مو كلي تحوسوا، اما هنا في سيرش ديروا الاسم تاع لوتور، ولا ديروا الكلمه اللي راكم تحوسوا عليها. مثلا نجم نحوس كوم انا ندير رياضيات، ندير فيبوناتشي اللي كان عالم في بدايه في 2200 باغ اكزومبل، نحوس ويخرجوا لي كاع لي برودكسيون اللي فيهم كلمه فيبوناتشي. كاين 15408 نتيجه. وهنا ومن بعد نجم ندخل لي زارتيكل واحد بواحد، نطلعهم نشوفهم نقراهم بدون مشكل، لان الجزائر يعني وزاره التعليم العالي والبحث العلمي شرات لنا كاع هذا المنتوج. هنا مثلا دخلنا في هذا الكتاب، الكتب هنايا في سبرينغر ما راناش عندنا، من نجمو نشوفوها، ولا نجمو نشوفوا الارتيكلز كيما هنا سي دي بروسيدينغ. نجم نقول له خرج لي غير لي زارتيكل، ولا غير لي واسمهم لي بروسيدينغ اتسيتيرا. ناخذ مثال واحد اخر، نشوفوا مثال بالعربيه. مثلا معرفه، ندخلوا المعرفه وندير مثلا كلمه طفوله، ونقول له اعطيني كاع البحوث اللي كاين على الطفوله. هنا يعطي لي لقات 769 صفحه اللي تتكلم على الطفوله، ونجموا ننزلوا كاع الارتيكلز بي دي اف هاوليك، نجم نحملو ويكون عندي، وعندي العنوان، وعندي وقتاش تنشر، ووقت واش من الصفحه تاع المجله. ونفس الشيء نجم نشوف في ارسيف كيف هي من بالعربيه كذلك. تنجم دير لي نفس البحوث، ندير كلمه طفوله ونقول له سيرش، يعطي لنا المنتوجات اللي كاينه على الطفوله. ونجمو نستعملوا اي كلمه اللي تفهم اللي البحث اللي راني حاب ندير فيه. ولا كذلك كاين كذلك باللغه العربيه عندكم تاني اسك زاد، وعندكم حتى ابسكو فيها في زوج، باللغه الاجنبيه الانجليزيه، اللغه الفرنسيه، ولا اللغه العربيه. مثلا ندير ريسيرش داتا بيزز، ونقول له اعطيني الريسيرش اكاديميك باللغه العربيه، Arab Word Research Sources، هاوليك نعبز عليه ويعطي لي كاع لي سورس اللي كاين بالعربيه. ونعطي له نفس البحث على الطفوله. انا قد كوبيت من قبل الكلمه، هاي الطفوله نقول له ابحث، ويعطي لي البحوث اللي مكتوبه باللغه العربيه على الطفوله. وهنا لقات 3107 بحث او منشور. على بها هاد القواعد هذه تسمح لطلبه الدكتوراه باش ينجموا يديروا البحوث تاعهم في نقولوا حنايا دي كونديسيون ايديال دو ريشيرش. وعندكم وايلي، وعندكم تايلور اند فرانسيس، وعندكم تكنيك دو لانجينيور كذلك. يعني واحد ياخذ وقت ويشوفهم، وينجم يكون عنده واش حب. ويزيد اللي ما عندوش ان كونت، اما يروح لا بيبليوتيك يعني المكتبه تاع الجامعه تاعو ولا تاع المدرسه، يسجل ويعطوا له كونت زين. ولا ينجم مدير المؤسسه الجامعيه ولا المدرسه يبعث لنا كاع القوائم تاع الطلبه والباحثين وبالايميل تاعهم باش نعطوا لهم لي كونت
ومع لي مود باس باش ينجموا يعودوا يدخلوا لهاد لاباز هذه اللي خصتها وزاره التعليم العالي لكل الباحثين والطلبه تاع الدكتوراه وسنه خمسه تاع كل الجامعات الجزائريه. وبارك الله فيكم.